لما نريد نسلم على شخص شنو نقول؟ السلام عليكم. طبقولة 10 10 10. السلام عليكم. واثنين اصدقائنا ربحوا ويانا، لكن انا ما راح اربحهم. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ قبل ما اخذ منهم انشوده. اريد منك انشوده. شو؟ لا. اي، نشيد، مو انشوله. شنو انشوله؟ انت منشول. اقول لك مشي عليك العباس، ماكو كف مني. نشيد. نشيد. اي، وشويه تقرب علي، لا بتبدا. حلو، يلا اريد نشيد. موطنين موطنين الجهال. الجهال. يا اصدقائي، صايره معركه بحلقه. تشبيك، شو حالة نفسية عندك؟ الجلال، حتى نسيت اسمه، صاير هواي انسى. عبوسي، عباس، شلونك؟ اريد منك انشوده. سيدي. اي، نشيد. السلام عليكم. خرب روح اهلك، خرب شيب اهلك.